الله أكبر. يا شيخ حرك، والله هؤلاء المسلمون جماهير المسلمون لم يستمعوا كبير قراء مصر مباشرة، ولكن الآن ما شاء الله هم يستمعون قراءات الشيخ حرك مثل جماهير قراء مصر. الحمد لله. انت مجموع قراء مصر. الحمد لله. مقامات حرك تهتز هذه الساعة. الحمد لله ما شاء الله. كل آمن بالله كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. نعم نعم اللهم صل. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته الله أكبر. تكبير. الله أكبر. ما شاء الله سبحان الله. المؤمنون كل آمن بالله الله. والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. الله أكبر. تكبير. لا نفرق بين أحد من رسله. الله الله. نعم نعم. وقالوا سمعنا وأطعنا نعم نعم. غفرانك ربنا إليك المصير. الله الله الله. بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحانك يا رب. ما شاء الله.